اللي يسافر وهو بيصلي عارف الضغط اللي بيكون عليه. بيحضرني اول مره جيت المانيا. طبعا انا وانا جاي المانيا اول مره من 5 سنين كنت قلقان جامد في ان انت ممكن تفرط في، يعني في مش عايز اقول فرط فينا، كانت بوظ خالص، بس ان انت يعني تفك الدنيا شويه، فاهم؟ كيس يتفك منك كده وتفر تعرفش تلمه تاني. المهم يوم ما نزلت في المانيا، نزلت في مطار فرانكفورت، وكنت حاجز القطار بعدها. كنت قاصد ان انا انزل في مدينه تانية غير المدينه الاصليه بتاعتي عشان اركب القطار كده واشوف الدنيا، وطبعا ركبت ولا شفت ولا عملت، لان من هنا ومن هنا خضره وزرع 4 ساعات تشوفش اي حاجه. المهم فلما نزلت هناك في مطار فرانكفورت بعد كده غيرت عشان اخد القطار، كان في وقت حوالي ساعه او ساعه ونص على ميعاد القطار. ماشي، وانا طبعا كنت مطبق فكره الجمع وخلاص عادي، الموضوع بسيط ان شاء الله والدنيا تمام، هنصلي الظهر مع العصر والدنيا حلوه. المهم بحسب الحسابات، لقيت ان انا اول ما اركب القطار خلاص هوصل بعد المغرب، فبالتالي الظهر والعصر كده هيبقوا راحوا خالص. ماشي يا شباب، الموضوع بقى صعب وخطير. طب ما ويجي بقى الشيطان يقول يا عم عديها بقى يا عم احمد بقى، والله العظيم والله زي ما بحكي لكم كده، خلاص وما تحبكهاش بقى والدنيا والحكايه والروايه وبتاع. الموضوع بالنسبه لي كان موضوع تحدي، وكان علامه. يعني ايه علامه؟ كان في خوف مني ان اول خطوه ليا في المانيا انها تبتدي اني ما اصليش، افوت الصلاه يعني. والمهم قعدت، وانا طبعا ما كانش كويس لسه والدنيا صعبه ومش عارف ايه وبتاع. المهم قعدت على كافيه، وطبعا انا قلقان برضه، ما عنديش خبرات كتير وما كانش معايا حد اعرفه، ومعايا الشنط بتاعتي وقصه يعني حكايه بقى. اقوم اصلي لا يطلع غلط يودوني يسجنوني ولا حاجه. طب اروح مسجد، لو رحت مسجد ممكن يفوتني القطر، تفوتني البتاع، ما اعرفش احجز، الدنيا تخرب يا دي النيل. يلا يا عم احمد معاك ساعه ولا ساعه الا ربع، انجز في الانجاز. نعمل ايه نعمل ايه والله العظيم. المهم ايه، قلت ايه، اسال واحد وخلاص. فجاء الولد اللي هو اللي بيجيب القهوه والحاجه. المهم ايه، شربت القهوه ورحت مديله ايه، ورحت مديله 2 3 يورو في ايده. طبعا ده حاجه بسيطه بس حلوه يعني، شكلها حلو. خدهم قلت له تعالى بقى ايه، قلت له بقول لك ايه، قال لي، قلت له انت عارف صلاه المسلمين؟ قلت له هكلمك انجليزي بقى. قلت له بتفهم انجليزي؟ يلا. قلت له تمام، جيت لي في الوسع. تعرف صلاه المسلمين؟ قال لي اه. قلت له بقول لك ايه، هو انا ينفع اصلي وانا هنا كده في المكان؟ طبعا انا بساله ليه، علشان انا ما اعرفش ايه اللي ممكن يحصل. هو المفروض ان ممكن تمشي عادي يعني، بس برضه هو مش احسن حاجه. هو الصح ان انت تروح مسجد. بعد كده عرفت ان في مساجد وكده، بس كان الموضوع صعب شويه. المهم فقلت البسها في حد من اللي شغالين عشان لو حد كلمني اقول لهم ايه الراجل ده هو اللي قال. ماشي يا شباب. قلت له يعني انا هقوم اقف دلوقتي وبتاع؟ قال لي اه تمام مفيش حاجه. تمام. رحت قايم داخل الحمام عادي خالص، دافع يورو عشان ادخل الحمام، وبالمره رحت ايه متوضي وايه وطالع يا شباب. حطيت الشنطه قدامي في الكافيه، ورحت ايه مصلي وايه وماشي خلاص. طبعا دي كانت بالنسبه لي مهمه، خطوه من اهم خطوات حياتي. الفكره مش في معصيه، الفكره مش في طاعه، الفكره في سموها كده ايه، عارف انت، يا رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق. عارف انت لما كنت بتبتدي قصه، بتبتدي حكايه، بتبتدي روايه، لما بتبتدي غلط بتبقى التبعات مش حلوه. فالموضوع بالنسبه لي كان في شيء من الرمزيه ومن التحدي، وان لو ده عدت عليك سهله فما بعده اسهل، ولو عدت عليك صعبه وفرطت، والحمد لله رب العالمين عدت. وده كان بالنسبه لي انتصار ساحق على الخوف وعلى القلق. ولان انا من الناس اللي هي اول سفريه ليا في حياتي اول طياره ليا في حياتي كانت من القاهره الى فرانكفورت. فاهم انت ازاي؟ فاللي هو بقى ايه، ابيض يا ورد. انا اصلا واحد صاحبي بيقول لي انت هتروح هناك تاخد البوردنج. قلت له البوردنج ده انا بسمع عنه، سمعت الكلمه دي قبل كده. اخد البوردنج ده ايه؟ دي التذكره يعني؟ فاهمين يا شباب؟ لان انت، المهم احنا ايه اللي دخلنا في الموضوع ده؟
بسليكوا بس عشان ما تزهقوش.